Lecture 13 محاضرة رقم 13 بود دايجرام. أول شيء قبل ما نتعرف على البود دايجرام وشرحه راح نجي ناخذ الفريكونسي ريسبونس. يقصد بالفريكونسي ريسبونس أي سيستم عندي أجي أدخل له input على شكل ساين ويف sinusoidal signal وأشوف الريسبونس لهذا السيستم في حالة الستيدي ستيت. طبعا الانبوت سيجنال يكون شكلها مثل ما قلنا ساين ويف سيجنال، هي عبارة عن x of t يساوي لنا x ساين اوميجا t. الاوميجا هي تساوي 2 باي f. نغير الفريكونسي للانبوت سيجنال ونشوف الريسبونس للسيستم في حالة الستيدي ستيت. افرض انه هذا السيستم الترانسفير فانكشن له جي اوف اس تساوي البسط راح امثله بي اوف اس والمقام راح امثله بالفاليو كيو اوف اس. فالجي اوف اس هي الاوتبوت واي اوف اس على الانبوت اكس اوف اس. فمعناته اقدر اقول الواي اوف اس تساوي ال P of S على ال Q of S في الانبوت هي ال X of S، وتساوي لي ال Q of S حعوضها بالفاليو يعني المقام الترانسفير الايكويشن للمقام اللي حتكون على شكل S زائدا S1 زائدا S زائدا S2 إلى S زائدا Sn. بالنسبة للفريكونسي ريسبونس بدل كل S نعوض J أوميجا، فمعناتها حتصير عندي الترانسفير فانكشن G of S بدلالة G of J أوميجا تساوي لي الفاليو مالتها بزاوية أو بمقدار exponential of J phi، وتساوي لنا الماجنتيود اوف جي جي اوميجا بزاوية فاي. فالواي اوف اس راح تصير هي مثل ما نعرف اللي هي عبارة عن جي اوف اس قلنا قبل قليل في اكس اوف اس. الاكس اوف اس هي ساين ويف، هذه هي الاكس اوف اس ساين ويف سيجنال. فمثل ما نعرف انه للساين ويف اللابلاس ترانسفورميشن اوف اكس ساين اوميجا تي هي عبارة عن الاوميجا في الاكس اوفر اس سكوير بلس اوميجا سكوير. اذن الواي اوف اس راح يصير عندي يساوي لنا ال A over S plus J omega plus
A dash over S minus J omega plus B1 over S plus S1 أو plus S1 إلى B of N over S plus Sn. إذا أخذت Laplace transformation inverse للy of S فالy of t راح يصير عندي يساوي لنا ال A exponential minus J omega t plus ال A dash exponential of J omega t plus B1 exponential minus S1 في التي plus B2 exponential minus S2 للتي إلى زائدا B of N exponential minus Sn للتي. طبعا y of steady state عندما t go to infinity نعرف أنه exponential minus infinity 0 هذا راح يصير عندنا صفر، فمعناته ال y of steady state time domain يساوي لنا ال a exponential minus j omega t plus ال a dash exponential j omega t. ال a هو عبارة عن minus x g of minus j omega over 2j، وال a dash هو عبارة عن ال x مضروبة في ال g j omega over 2j. هذا هو ال a وهذا هو ال a dash لل y of steady state. إذن الترانسفير فانكشن في ال g of j omega هي عبارة عن الماجنتيود of g j omega في الاكسبوننشال j phi. الفاي هي زاوية الترانسفير فانكشن في الجي اوف اوميجا ويساوي لنا تان انفرس لل imaginary part لل g of j omega على الريال part of g of j omega. إذن ال y of steady state هي عبارة عن x في g of j omega الماجنتيود إلها في ساين أوميجا t زائدا فاي. هذا هو شرح بسيط للاشتقاق بداية المحاضرة. طبعا أكيد بالأمثلة حيكون أوضح هذا الشرح اللي راح نوضحه في الفيديو القادم.